السلام ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هنا جيتكم بالوصفة ب la tarte aux pommes. راح نبدا معكم. هنا راني عندي 100 grammes de beurre، 3 حبات بيض، زوج مغارف تاع القهوة تاع la levure، 100 grammes de farine، 100 غرام تاع السكر. تحبوا ديروها ب la vanille، تحبوا ديروها ب les zestes de citron، كيما حبيتو. انا حنديرها ب la vanille. هنا دوكا نواسي 100 غرام تاع الزبدة، هكذا نواسيهم نديرهم comme une pommade. هذيك déjà هي دايبه. هنا دوك نبدا معكم البيض. ثلاث حبات بيض نوصلهم هكذا. نزيد لهم السكر. L'extrait de vanille, la vanille. هنا نزيدو هذاك le beurre. هنا نسحقو في الاخر. شوفوا راهي دابت كامل مع البيض. Voilà دوك هنا نزيدو زوج مغارف تاع قهوة تاع la levure. هكذا زوج مغارف تاع la levure، نقولو paquet ونص هكداك. دوكا نديرو الفرينة، نديرو بالعقل. كنت درتها في الانستغرام la photo تاع la tarte aux pommes، دوكا نديرها فيديو. هاولي كيفاش نسحقوها هكذا. دوكا هنا نجيبو ال moule، هاني درت له كاع الزبدة ونفرغوها. هذه نصفوها la pomme. هنا نزيد لها شوية تاع la crème pâtissière. هاي ليك ونوريها لكم في صحن التقديم. هاي لك بعد ما وجدت la tarte aux pommes. جربوها وان شاء الله تعجبكم، وإلا عجبتكم دعموا بنت بلادكم. بارك الله فيكم، و subscribe و j'aime. الله ينوركم.